السلام عليكم. اليوم وصلت لنا مرشة من أبو أنس الراوي، وصلت لنا 22 في 22، وأنا حطيت هاي الماما الرقم 8. أنت عندك 3، تريد الرقم 10 أو 8 أو 6، أنت كيفك. شوفوا أعزائي، هذا الماطور 5 حصان على البنزين، عندي تانكر دا يسحب. شوفوا هذا الرش ماله حيل زين، اضغطي عندي خوش مساحة. ما شاء الله تغطي عندي المسافة زينة حيل.